ما عندنا مشكلة، ما عندنا مشكلة، بنتكي، متكين متكين. طيب يا جماعة الخير. يا ولد. رفضت الدروج، اقسم برب البيت ما حصلت. هذا اللي حصلت، هالطاسه حقتها. نفضت كل شيء. عندك حكمين ثانية. لا الثانيات لا، فكري منها. مالي شغل، مالي شغل يا نايف. اعطيتك لا ست والله احكام، والله اعطيتك ست، اعطيتك 10 احكام، وش تبي؟ والله انا جايب لك الطاسه عشان تصدق يا مسلم. والله تسوي اني جايب يا لك أبو عوض؟ الطاسه. ها؟ وش تبي اسوي؟ ما في غير احكامك، ما بزينه والله يا عبد العزيز، لا شينه. القدر شين. قدر ما وش تسويه بهرفعه. ارفعه وارفع رجلك بس جولة كاملة تصليب. تصليب. العسكر بدون رفعه رجل. ها؟ بدون رفعه رجل. تم جولة كاملة. يلا جولة كاملة 4 دقائق، انت ما تخاف الله. مالي شغل، تقاض، يمكن تقاضى فيه ما تدري. يمكن ينصرك الله علي. لا لا، ترى جولة تنفيذ ما هي بجولة حكم. نايف ابو عوض. ترى اكيد جولة تنفيذ ما بجولة حكم. اي ما يعني لو فزت علي في الجاية ترى ما بتحكم. يلا. ليش حرام؟ حرام ليه؟ اللي عند نايف. اي شكله بيجي بيقول ما في مويه. والله اني جبت سحلة المويه، شوف ما في مويه. والله حكم ستارة كان حلو. يطلع ويقول بيت ويرجع، يطلع ويقول بيت ويرجع. انا قلت قدر. حبيبي. شقة عزوبية ما بشقة مطلقات. علي الطلاق ان عندكم قدر، ما تطبخون في رز. يا حبيبي هذا قدر الكتروني. هذا قدر. هذه طاسه ما في قدوره حبيبي، من يجيب لك قدر؟ حرفعه فوق راسك ابو عوض، يلا. الله لا يوفقك. ما لي شغل. انتبه لا ينكب. ما شاء الله على هذا الولد، ما شاء الله على هذا البطل، ما شاء الله على هذا البطل. اصلا بحط نادي. ها؟ لازم اتمرن من بدري. ايوه يا باشا، حتتمرن من بدري يا باشا. ورا ما شغلت اللمبات، ما تبي وجهك يبين في الحكم؟ ما عندنا لمبات حبيبي، احنا ما احنا في قصر افراح. وين ساكنين حنا؟ ما شاء الله تبارك الله. شوفوا هذا اي انسان ما يشتغل على نفسه، ما يتعب على نفسه، ما يعني يقدح، يصير له مثل هذا. شوفوا مغضوب عليه، شوفوا. الله يخليك المري بس، ولا علي الحرام ما تفتح فمك يا كلب. الحمد لله، اشتغلت على نفسي وتعبت. ما اشتغلت على نفسي وتعبت. الله يبارك. يوه. ارحب يا نايف. نايف من من؟ بن خلف. ارحب. الدبل يا اخوان، الدبل. هو ماسك على المرة الشيء. ها؟ ارحب يا نايف. لا انت يا ساره بيض وجهك. نايف خلف هو صديقك. استو. اي نايف خلف صديقي. قاعد يدعمني. بيض الله وجهه. انا جد انه ما يدانيك. لا والله ابو خلف. انت يا ابو خلف بيض الله وجهك. بيض الله وجهك يا ابو خلف. انقر نايف. هذا خيال الاطراف ابو خلف، والله ما استغربها منه. يستاهل ابو خلف. بيض الله وجهك. ترى تنفيذ حكم. اي ترى تجارة تنفيذ حكم يعني المعلومية يعني. الله يلعنكم باقي دقيقة. باقي دقيقتين. ولا ارفع يدك يا ابو عوض. والله رفعها. وش رايك تعطينا من القصيد وانت واقف؟ كذا بس. ليه؟ غيور على وش القصائد. رايك بس؟ ورا ما قصيد. اسكت. ورا ما تعطينا قصيد، لازم اجيب لك طاولة وكرسي وتعطي قصيد؟ ابجيك، ايه لازم. ليه؟ كذا ليه؟ بس اعلمك بالقصيد. كم باقي؟ يلا اخذ ابليسك. باقي دقيقة. اي والله لا تكنسل. ارفع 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 ارفع. اي تم لك تم الله يسلط على عدوك. تم، ابشر. ايوه كبسوا كبسوا، بس ابيكم تكبسون، ابيكم بوف تكبيس. مثل الفهود ارزاقنا نهب وصياح، زين ولا جعلها ما تزيني. لا والله ما هي بزهاينه. شل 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 الطاسه بس. هذا لا صوت، لا صوت. ايه الغشيم اللي يقول الدنيا دائم صافيتني يا ابو ظهير، الدنيا ما تصفي، لو تصفي الدنيا علي الملازيم ما عاد ادور من وراها غنيمة. ما خلص الجولة. شفتوا كيف حديته يقول بيت من ابياته وواقف؟ ابيات، هذا ابيات واحد مقمي. مالي شغل، جبت قصيدة انت خلاص، هذا المطلوب. ما نحد، ما هب انا اللي الله يلعن ابليس كلمة. باقي نص دقيقة، سامحتك تعال. انقلع، ما انت اللي تسامحني بنفذ الجولة. والله يكتب الفضل. نص دقيقة ترى، نص دقيقة فيها إنقاذ نفس، فيها موت، فيها حياة، فيها بعث، فيها نشور، فيها جنة، فيها نص دقيقة لا تستهين من عمرك. أنا سامحتك. ولا أقسم بالله في أحد في عقله يحكم على واحد طقمة زي كذا، في أحد في عقله يحكم على واحد طقمة زي كذا. يا شيء والله لولا احترام الداعم كني بنفذ لك، بس يلا خل خاف. الله يلعن ابليسك، علي حرام يدي انكسرت. انزل. سامحتك. يلا ابو عوض، تشرفنا فيك ابو عوض. يلا يا نايف، مع السلامة. يلا هلا. يلا. تمزعت يديني. يلا يلا. يديني يديني يا جماعة، يديني يديني. اي والله عضلت. اي بالله رياض. يا مرحبا، يلا حي، يلا حي. رجعت ونتنا. انا ونتي ونت معنا غريب الدار. فزت انت يا الله يا اذكياء، هذه جولة تنفيذ ما هي جولة حكم. يوه غبي انت وياه، انتم غبي. وش نقول لنا ساعة؟ نقول هذه جولة تنفيذ حكم ما هي جولة حكم. المويه اللي انكبت والله انها جرى. انعدام الاكسجين عند الدببه. الدب لما ياكل كثير تضيق مناسمه، ترتفع معدته على ريته. اذا انتفخت المعدة على الريه وش يصير؟ كتمه كتمه. انا والله ادري سالفتي سامجه، بس ما اتوقع ان الجوال ينصدم من سماجتها كذا. دقيقة دقيقة للهلال. الله يسلط عليك. دقيقة. ها؟ ما طاح من فم الفهد. تجودوا بتطيحون، حاس في طيحة. ايوه ايوه. عليكم السلام. الإضاءة قوية صح؟ دقيقة. راع مشاعري. بعرف من اللي يحرك الجوال. جوال على طاولة. طيب كذا. الله يلعن عدوك، اسف لك. يا الله يخرق ذراه. يا لعنة بهذا يا لعنة باك. كل ما زانت الجلسة لازم تخرب. يا شبيه القمر يا ولد، ايش اللي صار على وجهك؟ اي كذا. في واحد بصفي حسابات معه برضه. بيطيح يا آدمي. الإضاءة مزعجة صح؟ والله مزعجة، وعيوني أصلا متعبتني من قبل ما أدخل البث. بسرعة. ارحب يا خوي، ارحب، الرجال ينافخ ابو مشاعل. ارحب ارحب، لحظة. هلا أبو مشاعل. ارحب. انا مشاعل تاكي في السنتياغو برنابيو، في عقد لاعب يبغى يخلصها وبيجي. جيبوا صلاح. شلونك يا أبو مشاعل، شلونك؟ ارحب عبد العزيز، اخبارك؟ مبروك صعود الأهلي يا حبيبي. الله يبارك فيك. اما الله اهلاوي. يبارك فيك. اي انا fans له ترى. مبروك والله، الله يبارك، عقبال ما دليل. عبودي شلونك يا عبود؟ الله يسلمك يا ابو ضيف. كيف الحال؟ يتحداك يلا ابو حي. مشاعل. يا هذا صلاح يا عيال. العظيم مستوى، ورب البيت انه افشل انسان العب معه في البرنامج. رب البيت ما يروح. عبد الشيخ الله ياسر، الشيخ ياسر، ورب البيت ما في يروح. نادي الشيخ ياسر. الشيخ ياسر. سحبت علي ها يا شيخ. والله انت اللي قفلت، تري بروح اجيبك من عند ابو مشاعل، صفحة بجيبك من عند ابو مشاعل، وابو مشاعل رفضني. من اللي جابني؟ من اللي انا جابني؟ جبتك، انا جايبك. ابو مشاعل. الشيخ ياسر سم. عندي جولة، هذا اللي فوق انا ماخذه على الصدام ولسانه طويل. ايوه ادري انت عليك. معايا. معك ابو مشاعل، معك. انا معي ابو ظهير. الشيخ ياسر ارحب نبغى دعوه. معك. الشيخ ياسر روح. نبغى لي دعوة. ساعة يا شيخ ياسر اقول لك كذا، لي الله ساعة. يجعلني فداك لي ساعة يا عبد شيخ العزيز. ياسر ارحب فيك. الله يسعدك والوجه محلاه. الله ارحب يجعلني. يلا حيه. ارحب ابو ظهير على الصدام يا رجال، على الصدام يا على الصدام رجال، أبو مشاعل. على الصدام، على طيب، الصدام. طيب. اسود. الشيخ عبد الله. ياسر تروح تتكي في عبد السنتياغو الله. برنابيو ما تفوز يا ابو مشاعل. هذا اللي فوق مشاري ابو فالح top 7. عبود دبيه. ما تبي فيهم. وهو اخذ ابي ابو مشاعل. سوي صورة. خلصت من يا ما عليك فيه. نبغى دعوه، اقسم بالله دعوة منك. ابو مشاعل اسمع، ابو مشاعل اسمع، دعوه صادقة في الجولة هذه. ابو مشاعل اسمع، ابو مشاعل دعوات يا شيخ حبيبي. كبسوا يا ابو عيال. مشاكل يا هذا مصمتني الرباع ترى انا زي زفتها. والله اقسم بالله انت، اقسم بالله تحكم عليه يا عبد اهلي الله. اقسم بالله وبحر، ازعله. الله والله يا لو شيخ ياسر. والله لو ان مبابي تاكي جنبك يا رجل. اهلي وبحر. والله العظيم لو ان بنزيما وكؤوس دوري الابطال جنبك يا ابو مشاعل ما تفوز على محتتك ذي. امشي مالك فوز عندنا يا الاجودي. شير وكبس يا ربع، شير وكبس. ابو مشاعل في صالون حلاق ولا ايش؟ وين هو فيه؟ عرفت الخلفيات ذي اللي يحطونها لا انا حاط ابو مشاعل. يا رجال مشاعل ما في فوز، ما في فوز. ابو مشاعل، ابو مشاعل ترى قبل شوي رايح جاي، ما فوز ما فيه. اسالك بالله، خروج. يا شيخ ياسر بالله ماخذ رايح جاي. تدري يا شيخ ياسر بتشوف هرب. ارحب يا ابو ظهير، ارحب تدري اني احبك بالله على المستوى رايح الشخصي، جاي. لكن والله العظيم اني لا احكم عليك ان شاء الله. يا رجال على الصدام انت والشهراني هذا اللي ابو معك. ظهير اللي نعرفه. ثقتي فيك كبيرة يا الشيخ ياسر. ما عليك يا رجال، اللي عندك ولا على انتم الصدام. موجودين، انتم عندنا 50,000 داعم يا المحازم. شير وكبس. يا سلام.